تزخر اليمن بأنواع مختلفة من الأحجار الكريمة، ويحتل العقيق اليمني منذ القدم قائمة أشهر المنتجات اليمنية وصادراته الوطنية، حيث يتميز بألوانه الزاهية وأشكاله الجميلة وأنواعه البراقة، ما يجعله محط إعجاب الناس في الداخل والخارج. وهو بالنسبة لليمنيين تراث وثروة غنية يفتخر بها الإنسان اليمني في كل حين. اقتحمت فيروز مجال تصميم وتجارة العقيق اليمني والأحجار الكريمة في مجال كان حكراً على الرجل، لتصبح بذلك أول امرأة تنافس الرجل بتجارة العقيق. أنا فيروز أحمد من محافظة إب العدين، ونشأت وترعرعت في تعز، وعشنا هناك حياتنا كلها، ودرست الجامعية بكالوريوس إنجليزي جامعة تعز. كملت وتخرجت، جت الفوضى هذه، طلعنا صنعاء أنا وأسرتي كاملة، وعشنا في صنعاء. وكنت أحاول أشتغل في تخصصي في كل المجالات، اشتغلت في سكرتاريات، في ترجمة، في مراسلات تجارية، في شركات، في تدريس أيضا، وحتى وصلت لإدارة المعاهد. بس كان كل هذا الدخل لا يكفي، لأني عندي أولادي كبار. بنتي تدرس في الطب صيدلة، يعني معروف الحرب بدأت في اليمن، الظروف يعني كانت هي الظروف سيئة من قبل، فزادت زيادة بعد الحرب. فحتى الوظائف اللي كنت أشتغلها كانت يعني تغطي نوعا ما، تغلقت المواضيع كلها، فظلت فترة طويلة في البيت. فأدمنت على الفيسبوك إدمان بشكل سلبي، يعني على الفرغة. قلت يا فيروز، ليش ما توجهيش إدمانك هذا بشيء إيجابي اللي هو التسويق؟ بس ايش اللي حتشتغلوه؟ فكان اسمي هو نفسه بحد ذاته ملهم، لانه اسمي معنا حجر كريم الفيروز. فكان ملهم لي اني ادخل بهذه الشغله، وانا احبها اساسا من زمان، الاحجار الكريمه، وكان صعب علينا نقتنيها بسبب انه الدخل قليل واسعارها بدقش رخيصه. ففكرت، بديت اخذ من بعض التجار اللي هنا في صنعاء واعرضها على الفيسبوك حقي، بما اني كنت مدمنه ادمان يعني 100%. فلاقيت قبول انه في مجال انه الاحجار الكريمه تعرض عن طريق النساء، رغم هذا المجال لا يوجد ابدا. فشفت انه في اقبال، بعت اول خاتم، ثاني خاتم، ثالث خاتم، عجبتني الفكره. بعدين حصل في بازار في مول معين، دخلت البازار هذا، فلاقيت برضه نفس الصدى الحلو، يعني بنت تبيع، كان في نظرات استغراب واندهاش واعجاب بما ابيع. بديت اخذ، كنت خايفه من الخطوه هذه، انا اخذ محل داخل مول، لان المولات انت عارفين الايجارات بالدولار، المساحه بمتر، فكنت متخوفه. لكن قلت يا رب، انا معي اطفال وانت بتعين. فكملت واخذت وقوت قلبي. في البدايه كانت صعبه جدا، كيف حدفع الشهر هذا، حدفعه، طيب الشهر الثاني هل حدفعه، الثالث. فما شاء الله طبعا قوت صفحتي اكثر، بديت استخدم كل وسائل التواصل اللي من انستغرام، سناب شات، وبلا بلا للاخير يعني. وكنت انا من النوع اللي نشيطه مش مهمله، نشيطه في التسويق، نشيطه في اقتناء الاشخاص، نشيطه في اقتناء النوادر، مش اي حاجه، لانه هذا كله معروض. فكنت اجلس ادور حول المغارات، اللي هي نسميها مغارات علي بابا، هذه اللي فيها الاحجار الكريمه والنوادر. درست فيروز في هيئة المساحة الجيولوجية والثروات المعدنية، وحصلت على شهادة، وهذا ما ساعدها في عملها ومنحها قاعدة تستطيع أن تقف عليها وتتاجر وهي على علم بهذا المجال. بديت الحمد لله أنا أعرف، ويكبر ضماري شوية، 20 خاتم صاروا 100، 100 صاروا 200، فالحمد لله توسعت. كانت بسطة صغيرة، وين بسطة قعدت أخذت محل يعني، واصبحت معروفه. انه بديت اورد للخارج، لامريكا، قبرص، دول الخليج، داخل اليمن، المحافظات الجنوبيه الشماليه، كله بديت اعرف فيروز بسبب النشاط اللي في الفيسبوك اولا، ومشاركات الناس لي، وحسيت انه دعم لي. يعني انا اشكر كل من دعمني، كان حتى بمشاركه بوست. نجي المعوقات كانت كثيره، بس حجيب لك اهمها، واللي هي كانت اولا تضارب اسعار الدولار والبضاعه كمان، لانه كان راس المال قليل. لما تجي تشتري فبيطلع سعر الدولار كبير. طيب سعر الدولار يعني ارتفاع سعر البضاعه، سعر البضاعه يعني ارتفاع سعر البيع طبعا الفئه المستهدفه عندنا في اليمن هنا بلا رواتب بلا شغل، وهذا شيء كمالي مش هو اساسي زي اللقمه او الدواء. فكان اكثر صعوبه هو ارتفاع الاسعار واسعار الدولار، لانه
بتأثر على القوى الشرائية لدى المواطنين، ظروفهم صعبة جدا بسبب الحرب من عام 2015 للآن. العائق الثاني كان طبعا هو حكاية الإرسال، بما أنه الحمد لله انتشر الاسم داخل الجزيرة العربية وخارجها وتقريبا يعني للعالم عن طريق المهاجرين اليمنيين اللي في أنحاء الدول أو عن طريق أصدقائهم والناس آخرين يعني حتى في القارة الأفريقي وأفريقيا بشكل عام. فكان عندي حكاية الإرسال عائق كبير. أولا إحنا عارفين إحنا محاصرين منذ الحرب من 2015، المطار مسكر، ما فيش طريق إرسال سهلة، حتى إذا أرسلتي عبر طريق الباصات أحيانا بتمسك في المنافذ، جمارك، قلك ضرائب، قلك مش عارفة هذه بيسموها الحاجات. المرأة أثبتت الآن وخرجت في الحرب ومسكت بيتها وهدمت بيوت كثيرة كانت، لكن المرأة أثبتت أنها وقفت بجانب الرجل، وعادوا بالعكس، المرأة يمكن أنقذت بيوتهم من الرجال صاروا أقل بعد سبب توقف بعض الوظائف، الرجال يناموا في بيوت ويحبطوا يعني، فالمرأة خرجت هي مسكت بيتها وعيالها، وكثير بتلاقي أنت داخل المولات بساطات نساء بدأت تفتح مشاريع صغيرة وتطورت ما شاء الله. منهن كان صبرهن قليل وحصلوا صدمات ورجعوا البيوت، منهن كانوا قويات. فهذا الموضوع يدخلني إلى محور آخر، وهو إيش أقول للمرأة اليمنية. المرأة اليمنية بقول لها أنت أحسن ما تحتاجي لحد أو تعتزلي لحد، حاول تفكري بفكره اللي انت فالحه فيها، مش انه فقط فلوس واروح افتح مشروع وانت مش فاهمه فيه ولا دارسه فيه الموضوع ولا شيء. ادرسي، استشيري، يعني استخير الله سبحانه وتعالى، بعد كذا ابدأي بمشروعك بقوه، والبدايه هي اللي هي الصعبه فقط، بعد كذا انطلقي. ابتلاع صدمات، يعني مثلا 4 شهور ما دفعتش الايجار، عادي خليك قويه. اي مشروع يشتري تضحيه، بعد 4 شهور 5 شهور بيشتغل ان شاء الله المحل بينعرف، مش بدي لما قد المحل بيشتهر تقولي خلاص ما قدرش استسلمتي، قد المحل بينجح فاستسلمتي. يعني شيء صبر وطولة بال وقدرة على ابتلاع صدمات وتحمل قوي. هذه هي المرأة اليمنية التي تثبت وجودها رغم كل الظروف المحيطة بها، وفيروز واحدة من مئات النساء اللواتي يصنعن الإبداع بأناملهن، فقد سطرت أروع مثال للمرأة اليمنية الناجحة.